السلام عليكم، معكم باسل من قناة Architect BA، واليوم راح تتعلموا الأساسيات لبرنامج الريفت عشان تقدروا تستعملوه كطلاب. أول ما تفتح برنامج الريفت راح تطلع لك الصفحة هاي. تمام، عندك البروجكت اللي هي المشاريع اللي أنت بتشتغل عليها، وعندك الفاميليز اللي هي مثل الاليمنتس الثانوية مثل الطاولات، الأبواب، النوافذ، وعندك الريسورس اللي هي بتنزل لك اخر الابديتس اللي عملتها شركة اوتوديسك عن الريفت. اول اشي كطالب انت بهمك تشتغل على الاركتكتشرال تمبلت، فيا اما بتكبس على اركتكتشرال تمبلت دايركت او ممكن انك تكبس على نيو اركتكتشرال تمبلت. اوكي، اول ما بتفتح برنامج الريفت تطلع عندكم الصفحة هاي زي ما انتم شايفين. هيكون في عندك فوق التول بار، التول بار اللي هو بيحتوي على open إذا كنت حاب تفتح مشروع معين من عندك، أو save أو undo وredo اللي هي راح تستعملها يعني أغلب الأوقات. في عندك القياس، عندك الدايمنشن، عندك 3D view text والسكشن. تمام، بعدين بيجي عندك هون الريبون اللي هو بيحتوي على التابس والبانلز. في عندك هون الاركتكتشر، البيلد بانل سوري، في عندك السيركونيشن، في عندك الموديل، الروم اند اريا، الاوبننج، الديتوم والورك بلين. بعدين بتيجي هون في عندك البروبرتيز، خصائص اللي هي للاليمنت. يعني لما تمسك اليمنت معين بتطلع لك خصائصه هون. في عندك البروجكت براوزر اللي هو ببين لك فيه الفيوز مثل الفلور بلانز اللي عندك، سيلينج بلانز والاليفيشنز والسكشنز وال 3 دي. طبعا السكشن وال 3 دي مش موجودين عندنا لانه احنا لسه ما عملنا لا سكشن ولا 3 دي فيو، بس مجرد ما انك تكبس على 3 دي فيو بيطلع لك هون 3 دي فيو جديد. تمام، هسا اذا البروبرتيز او البروجكت براوزر مش موجودين عندك بتيجي على فيو يوزر انترفيس وبتعمل على البروجكت براوزر كليك وعلى البروبرتيز كليك. يعني هيك البروبرتيز مش موجوده، هيك اضفناها. طبعا قبل ما تبدا باي مشروع دائما لازم تتاكد انه اليونت تبعتك نفس اليونت اللي انت محتاج تشتغل عليها. هسه هون حاط لي الفيت او الانش، انا بحتاج اشتغل على المتر، فبتفوت على مانج، تيجي هون عندك بروجكت يونتس هي اختصارها يو ان، تكبس عليها. طبعا بتطلع لك هاي الشاشه تبعت البروجكت يونتس، تختار اللينك وبتختار اليونت اللي انت بتستعملها. انا بالعاده بستعمل المتر. في عندك الراوندنج، هسا انت لما بتكبس هيطلع لك 0 ديسيمال بليسز، احنا بدنا اياها تكون اكثر من هيك، هتكون 2 ديسيمال بليسز. فيعني راح يكون عندي هذا المتر وهذا السنتيمتر. ندخل نفس الحركة بنعملها مع الاريا ومع الفوليوم. سكوير متر 2 decimal places، كيوبيك متر 2 decimal places. تمام، نرجع لاركتكتشر. هسا عشان تبدأ في عندك الوول اللي هو اختصاره WA. طبعا مش كل الاشياء فيها لها اختصارات. هسا بس تعمل الوول راح يطلع لك هون في البروبرتيز خصائص الوول، وبتقدر تختار انت خصائص اللي انت بدك اياها. اختار exterior wall او interior wall او generic او ممكن foundation. تمام، بعدين بس تيجي على 3D view، مثلا انت قاعد بتشتغل على ليفلين، فهذا الوول بدك اياه يكون مرتفع،
بس لليفل 2 تيجي هون هي البيس كونسترينت اللي هو بيبدأ من ليفل 1 الاوفست تبعه عن الارض 0. تيجي هون التوب كونسترينت بتحطه تو ليفل 2 اب تو ليفل 2. هسه صار هيك اب تو ليفل 2. هدول الى 6 متر 6 متر و10 سنتي uncounted يعني مش لاي ليفل معين. فلنفترض انه انت قاعد تشتغل على ليفلين. الليفل الاول حيكون اللي هو الارض، والليفل الثاني اللي هو بيبدا من حفه هذا الحيط حيكون معك هذا الحيط طالع الى الروف اللي هو ليفل 3. تمام. بنرجع على الليفل، بنيجي عند دور. كمثال انت حاب تحط دور عندك، بتحط الدور كمثال هون. طبعا قبل كل اشي بنمد الحيط. هسا صار الباب موجود عندك. هسا عشان تبين الباب والماتيريال تبعته تيجي هون فيجوال ستايلز، تكبس عليها، تختار رياليستيك، بين عندك نوع الباب واللي هو خشب. هسا اول ما بتحمل الريفت بكون جاي معاه هذا الباب السنجل فلش جاهز. ممكن انت تختار بحجم الباب. طبعا في ابواب اخرى بس ما راح اتطرق لها بهاي الحلقة، راح تكون في حلقة ثانية اللي هي راح اشرح فيها عن الفاميليز بشكل عام. هسا بعد ما عملنا الباب، اذا بدك تعمل نافذة للمشروع تبعك بتروح على اركيتكتشر، بعدين بتكبس على ويندو. برضه هيكون في عندك الويندو دبل هانج والويندو كيس من دبل. في عندك الفيكس، تختار المكان اللي بدك تحط فيه النافذة. صارت النافذة موجودة عندك. طبعا كمان في عندك هون الكومبوننت هاي للفيرنتشر. اذا مثلا حابة تحط نوع فرنتشر معين او مثلا شجرة. بتيجي بعدين على الفلور وبتختار الأرضية تبعت المبنى تبعك عن طريق اختيار الوول، هي بيك وول، او ممكن انك تعمله يدويا، ولكن يفضل بيك وول. اوكي. هيحكي لك انه اللاينز كانوت انترسكت لانه في عندك لاين هاد طالع لبرا. تمسك اللاين بترجعه للزاوية. هسه بس تسويها صارت الأرضية موجودة عندك. وفي عندك الموديل تكست، مثلا تكتب اي شيء انت بدك اياه. اوكي. صار في عندك تكست. فكمثال اذا انت قسم الغرف عندك، حاب تعمل هاي الغرفة سميها جست روم كمثال. تيجي جست روم. طبعا هي فعليا مقاسها مبالغ فيه. بعدين بتيجي هون في عندك الموديفاي. هون ممكن انك تلاقي الادوات اللي راح تستعملها اكثر اشي وانت بتستعمل الريفت. منها مثل امر الموف. طبعا بس تخلص من الامر تعمل اسكيب. ممكن انك تكبس على موف وتختار الاليمنت اللي بدك اياه، او تكبس على الاليمنت وتختار موف وتنقي المكان اللي بدك تحركه منها. في عندك امر الروتيشن. خلينا عشان نكون اكثر وضوحا نرسم وول ونسوي له روتيشن على 90 درجة. تمام.
صار عندك الوول معمول روتيشن. مثلا حاب تعمل ترم لهاي الجزئية، تيجي على modify trim، تكبس على الحيط الثاني، شال لك الجزئية اللي كانت طالعة من هون. حاب تعمل ميرور مثلا لهاي الشجرة على الجهة الثانية، تكبس على ميرور ميد بوينت، صارت موجودة عندك الشجرة الثانية. في عندك أمر الكوبي اللي هو بتكبس كوبي شجرة، انتر، بعدين تمسك وبتوديها. أو ممكن بكل بساطة إنك تعمل كنترول سي كنترول في، تحطها في المكان اللي بدك إياه. في عندك الأوفست، إذا حاب تعمل أوفست للحيط، صار عندك أوفست. طبعا تختار الأوفست تبعك من هون، مثلا بدي إياه 5 متر بعيد عن الحيط، صار عندك أوفست بعيد 5 متر عن الحيط. في عندك أمر الألاين هون، بدك تعمل أمر الألاين. خلينا بس نعدل شوي الشكل عشان يزبط مع الأمر. على Architecture All، بنروح على Modify، نختار Trim، تيجي على Align، تكبس على الحيط مع الحيط، صار متساويين أو صار عندك مدخل للبروجكت تبعك أو للبيت. تمام. وعندنا السبليت element والسبليت with gap، بيفرقوا عن بعض. هسه بورجيكم كيف تشتغل سبليت element. تعمل wall عشان اقدر اورجيكم اللي بيعمله. كمثال تيجي على split، بعدين بتيجي على delete inner segment، تعمل هون لهون، فصل لك حيطين عن بعض او فصل الحيط الى جزئين. ممكن برضو انك بس انك تعمل فيه separate للوول اللي عندك عشان يصير two walls، يعني يصير حيطين بدل حيط واحد. في عندك ال split with gap، هاي اكثر بتبين على ال 3D. عندك هذا الحيط بتسوي له هون split وهون split، إذا كنت حاب تعطي شكل معين للحيط تبعك سواء من الداخل أو من الخارج. هسا عندنا الأمر array، تكبس عليه، تختار الإشي اللي حاب تعمل له array. الاري اللي هو بضرب لك عدد الاليمنت باكثر من وحده، بدل ما تسوي كوبي بيست كوبي بيست كوبي بيست، لا تكبس array، انتر، تختار الاوبجكت وبتختار المسافة اللي بدك يكون فيها الاوبجكت بعيد عن الاوبجكت اللي بعده. راح يطلع لك كم element او كم شجرة انت بدك من هاي الشجرة. تعمل على افتراض 3، صار عندك 1 2 3. بدك اكثر بتعدل ل5 او العدد اللي انت بدك اياه. وبهيك بنكون خلصنا الأوامر اللي موجودين بالموديفاي.
في عندك الأوامر اللي بالجيومتري اللي هي الأوامر اللي معروفة مثل كات كوبي. في عندك بالكليب بورت البيست. طبعا اختصارات كثير متشابهة من اختصارات الأوتوكاد. هون في عندك الميجر اللي هي بتقيس لك المسافة بدون ما تعمل لك دايمنشن لاين 7.58 سنتي. مجرد ما عملت اسكيب بروح الدايمنشن لاين. اما هاي الدايمنشن لاين والالاين دايمنشن هي اختصارها دي اي، تعمل لك دايمنشن ثابت ما بيروح الا لما تعمل له سيلكت ديليت. وهسه عندنا اخر امر واللي هو كرييت جروب. كرييت جروب كيف بيعمل؟ مثلا انت راسم 2 دي لنفترض مربع على اساس انه طاولة ديسك. مستطيل عفوا. بس ترسمه بتمسكه زي ما هو، بتمسك الأربع لاينات بتسوي create group. بتسمي الجروب كمثال طاولة تيبل. هسا بصير كلهم مع بعض مرتبطين، مستحيل انك تحرك لاين ويضل اللاين الثاني موجود بمكانه. حركتها وديتها على المكان اللي بدك اياه، وهيك صار في عندك الجروب هذا على اساس انه تيبل بال2 دي فيو. طبعا بال3 دي فيو في طرق ثانية عشان تحط فيها تيبل، واللي هي منها الكومبوننت اللي حكينا عنها بداية الفيديو. طبعا ما تعمقنا فيها وما شرحت عنها أكثر عشان أوفي حقها بالحلقات الجاية. وبهيك إحنا بنكون خلصنا الحلقة الأولى لكيف تتعلم الريفت. وإذا حسيت نفسك استفدت من الفيديو سوي لايك وشير وسبسكرايب.